كل فيلم كديرو في الشباك باش توصلوا للجمهور ويعجب الجمهور ويجيب الفلوس. الا بغيتي دير، اسمح لي l'expression، يمكن تقطعوها، ديروا انتم الرقابه، دير نوع من الاستمناء الفكري في السينما ودير افلام كترضي غير النرجسية ديالك، فهنا كيوقع اشكال كبير. رشيد زكي، تقبل التوجهات الجنسية على اختلافها؟ انا اقبل كل شيء. انت مع العلاقات الرضائيه؟ بطبيعة الحال. هنا هو الاشكال، جوج اشخاص كيمارسوا. اما الانسان جالس tranquillement عايش لحظة ديال السعاده، ما يمكنش القانون يكون ضد السعادة ديال الناس. المخرج دريس الروخ، تعليق. شي واحد برقق بيا ياك؟ لا لا، شكون هذا اللي برقق بيك؟ شي واحد برقق بيا. دريس الروخ هو الفنان المغربي الوحيد اللي انا ما كنهضرش انا وياه. بعض الاحيان الحياة كتبين لك معدن الاشخاص.